حيث ما يسمى طحبزيو مار نغني البرنامج نوم تفاوت مراون باش نصار تفاوين خبسريين اذا خدمان للدين تذاف حيث ما يسمى الحلقه نهار هذه السور في موضوع مهم مدرس من زين برنتا ويثيري والو ذي تذاف النخ ومبرنتا وانتسنشا دين النخ بل وانتسنشا بريد اذا غير السود غير الاخيره النخ بلا ما كاز كيمخوم في العلم الموضوع ونساء موضوع العلم ويتيري والو بلا العلم وزمار الله سبحانه جل وعلا إلا العلم وزمار العبد إلا العلم وزمار تقدم الأمة النخ إلا العلم القمة كينخ أنظار محاور في الحلقة يا وأنا مسرقة تفوت عما الدوسين ستحت على المصطفى كمرسي غير مدة فاضية الواحد تفوت جفنا دي عما سخور خاوي رمي غرام يسوع بعد يخلص خاوي في دوش الحاج برسالة الإسلام تبدأ اقرأ باسم ربك الذي خلق طلب العلم ضروري حيث ما يسمى في الحقيقة وهذه النوش اللي حجت الزهرج هذه السفنار عمار النخ نيخا خاص نغسطر 8 النخ نيخا ذيس نصدار غير في طاوين النخ نيخا ذيس نوكش الحياة النخ تكمل هانيش طلب العلم في العلم ضروري ابن ادم باش يعيش الحياة سقم باش هذه ما تيجي الموت زدقت باش غاسيري يجمو مشان صباح للجنة ان شاء الله تعالى ولكن لابد العلم اني غزيس ينفع الامه الناس والا اخس يشهد يوم القيامه اكون ترانس وجبوها كيس يشهد ايث ما يسمى العلماء غاسن الشرف بل العلم غاسن الشرف ضم قران لانه الله سبحانه جل وعلا يتصف الصفه الثانيه للعلم بسنتي آيات كثيرة في القرآن الكريم السور بأن الله تعالى عليم منها والله هو السميع العليم منها إن الله كان عليما حكيما وآيات كثيرة تبين بأن الله سبحانه جل وعلا نتجن العليم يغاد العلم ضمقرا ثم يتشي ويخص الدرجات وفوق كل ذي علم عليم ثم الرسالة يا أيدي وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أيها الأحباب تسد العلم طلب العلم رسالة الإسلام تبدأ اقرأ باسم ربك الذي خلق فأول من ديهوان في غار حراء زي الوحي يديوي سيدنا جبريل رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأ يتماريث الله سبحانه جل وعلا باش ذيغا ويتمار اخرين باش نغار باش ندبر ذي الكون ذي الايات الله سبحانه جل وعلا انغزار ممشي قمول انا يخلق جنه يخلق ثمار يخلق ماره العباده ذي المخلوقات باش تعبدن تسبحن ايها الاحباب ثم وانت ريشا مبالغين ايها الاحباب ما ذكرنا بان الاسلام ينعرك كل شيء تقريبا من الجان بلا العلم يقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ذكر الحديث ألا إن الدنيا ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه أو عالم أو متعلم قد الدنيا تكمري العلم الله سبحانه جل وعلا من يقيم وثين علم لنا سبحانه جل وعلا ذكر الله وما والاه بمعنى العلم والقراءة والقرآن وكل يعني ميمون ذي الأمر يسقرب غتمسنا مولانا سبحانه جل وعلا وعالم أو متعلم فإثما اسم
يخصنا السن بأنه المجتمع مركب يكفى الجهل السن بأنه ساعات تقدق ما يميل أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم نهار يغيرفع رب العالمين العلم زيد موات شويت هذه قيم للجهل الجهلاء مثني السوارد مثني حكما مثني غطايصا مثني السكوارا تخصنا تكمرنا ورنسنا وها وخوا وغاسنبو العلم بل تآذن العلماء استهزاء العلماء قالت ايوا من يعناوني ايوا ذا الفقه ايوا ذا الاستاذ ايوا الدكتور على الرغم من انه اتفذفنان زهرة شبابهم عمر سنة يكمر في طلب العلم. لذلك أيها الأحباب خصنا نختار من العلماء لأنه العلماء الورثة الأنبياء وما نختار مثل نختار العليم الخبير سبحانه جل وعلا. أيث ما يسمى قمة كنخ أنظار المشهدة التمثيلي ونكمل الموضوع إن شاء الله تعالى. السلام عليكم. وعليكم السلام. ماني جديد. الحمد لله ما كاين ايوا خويا صوصف. ايوا اللي الجديد ما يتقدسها. والو نبداو بها كمل الشغلين نشوف التليفون في برنامج الطبخ كنشال المقادير زوين ياك يا سلام. واش لا خويا غنبغي ندير ماينو هو خصنا نعرف الخير الزبير اللي كيدير الشركه يا سنخ وقع الاجازه تخصصي كيف يا ياسين وسال الماء قد يدفع هذه غير ماستر والله لا ما خير تبارك الله. سويني خارج سامي فاطمه تبغى تعمر الدوسي نسى تحت غير ماستر شوف خفيف كاع صدمت لغايه تاع الزعف خوسي ياك مثلا كنطوي يوم الاجازه اشتاق في التحضيري انا في تقصير ربي العالمين ولكن التمارين هذه غاوه يخدم 60 عام يسبوسين كيف هذه عريتي لا ماشي ما يديك الله يوفقو قسم لي رقا فريش غندير نقطه موسو زياده وعمر الجمعه حد كاع ماستر ما يميق على عكز قد بديت السفشاري فاطمه كاميرا صغيره مضافه لقد واحد تفاز جفنا ودي عما سخور خاوي وهذا القصبة الزعفران لا جاز دار الروز جاز الشرادة لا يخسي تمجحت الحق والموس السل والتندية الله يهديك قوقع صغيرة حار وزينة هاش غير ندادة هاي حنجة هاشك غوري الطريق ما سقي خصص غوري المحسن القراية الماء كاس نحن عاجز اش بغا تمزيد القيم شاير عاود ما تحزنش جاي كثير الاجازه يشنا ما يضحك الماستر تسقطغني غادي يشرب ثانيا ما تزيد لك نشتي كان شنو اللي مثل اللي سنتين تهمطوط على فكره خلينا الاساتذه اللي بروفيسور اللي نوي خصنا ليه كلشي اي حاجه غنغيس من يسحب ويحري يقارن طلب العلم فريضه اطلب العلم من المهدي الى اللحد والتعجيز شوف عندنا اخمسهم كلشي لله مش مع ما الدوسي شد فيها قناه طوبي السكو اللي غنخدم صافي شفت كلام الدراري سوجدي تركز مورم يلا عافاك يلا إثم المؤمنين زريمة كينخ المشهد التمثيلي أرياز تما ثمغة في النص باش تحت كمل فوري نص يعني في وضج الدرجة ديال العلم يسير يجي الشهادة قانس الإجازة يتجنج الشهادة مهمة للمسيرة لطالب العلم ولكن التمارين قبل تشجعي تعاوني باش تكمل فوري نص تيسير ماستر ويتحفز تقارس بأنه فلان غا 60 سنة نختار يقوار هذيك المرثوري بمعنى طلب العلم وغصب العمر وسقى شمغا بساخ شابغ غاري حنجان غاري يوم العكس ربما غرغت الكثار والنش
يتفرغ لطلب العلم يمشي كين وطاس يوذان من زي بنادم ماذا يتار العلم زكا غيري ذي المهد ذي كونا أرث غيقن ذي المحمر أثوين غوندر. لذلك مثل المعروف اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد بمعنى وذا سقاشا وساخ العلم وغاس قول سنين التصني وذان قرهان بكبارتشي شن حجت واثعني وذي رمضان باش هذه حديقة القرآن هذه غزار ويثغي سرمذن هذه ويرجع إلى هذيك خارق اللي خدي يسي تليفون هذه بدا يتيرا يجو يخارق شن حوايج يعني يندى لها الجبين خصوصا مركب بنادم تبغي مغار يقوار الله سبحانه جل وعلا يقوار دياوض التعال يتيرا نيخ يضيع الوقت ذي شاوى يعني فمن الافضل ذي حد يتواضع هذه يرمل وسيقى شغالي 50 سنه 60 سنه صافي قطع ذو يروق صافي لا تواضع على حي الجندم مزيان خاك تارس العلم لانه الله تعالى يتكرم العلماء سل العلم ويغزا شغل سنين نسن تغين ديم مزيانا نيخ تغين ديم قران بل الطاس الانبياء يكرم يثنى ربي العالمين سل العلم ونثني ذي مزيان اللي وكشي سمين ويكشي يحد النغني أمشناو سيدنا إبراهيم عليه السلام أمشناو سيدنا يوسف عليه السلام بل الكثير من الأنبياء سيدنا يحيى سيدنا عيسى وخاتم الأنبياء سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم العلم وغسول سنين أيها الأحباب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يمارث رب العالمين باش هذا سيفتار هذا يعني ذي العلم وقل ربي زدني علما وقال بعض العلماء الرسول صلى الله عليه وسلم ويتاوت زيادة ذي شن حجت إلا ذي العلم وسن شيء يا ربي غاني إذا رزق أني يذير عمر أني يذ بقرة أني يذ حنجان أني يذ كذا إنما الناس أني ذي العلم لأنه بنادم مش حرمة يعني ذي العلم مش حرمة غير من التواضع مش حرمة يعني ذي العلم مش حرمة يتستنصدار بالعالم الكتاب مش حرمة يعني ذي العلم مش حرمة يتيري يذسخ الله سبحانه جل وعلا لأنه يتدبر الآيات الله سبحانه جل وعلا ذي الكون ذي الآفاق ذي الإنسان ذي قطاس الحوايج أيها الأحباب فيتسن مولانا سبحانه جل وعلا أكثر. ثم النبي صلى الله عليه وسلم أيها الأحباب يقار من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين قولني إذا يخسر بالعالمين خير يخسث يوفق خير من ذا سيتك يتفقه في الدين لأنه هو ذي النبوش العلم شريف شن العلم عظيم اقتزي العلم مني يشي الصفق وظلغ الله سبحانه جل وعلا اقتزي العلم مني إذا شي سرماذن العبادة مولانا سبحانه جل وعلا فكل علوم يبنى الحضارة يبنى الإنسان يبنى الحياة صبحا الإنسان الذي يرمي أي حاجة أي تخصص ولكن العلم الشريف هو علم القرآن وعلم السنة وما يتفرع عنهما أيها الأحباب لأن ذواني تذر العلم إذا خسر ماذن ما مش غانك أنا عبد الله تعالى أنا رقى الله سبحانه جل وعلا أنا معامل يقل عباد الله سبحانه جل وعلا لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم لا حسد إلا في اثنتين وذي النبور حسد إلا ذي اثنين نحويج من عنا اثنين نحويج رجل أتاه الله مالا فسلط على هلكته في الحق ورجل أتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها بنادم مريكا الذي يحسد سيجن حسد الصباح وجبور حسد هذا الزرغي صحان هذا سنيق المشاكل لا أنا يحسد هذه يتمنى رن التم عليك أمشنا اثنين من يعني يجني كشص الله سبحانه جل وعلا أقرأ ينفقه في سبيل الله ذي يجني كشص رب العالمين العلم ينفقه كذلك في سبيل الله يسرمد الزيس يوذان أيها الأحباب لذلك النبي صلى الله عليه وسلم مش نسرى مش التمثيلي قارخ بأنه العلم فريضة على كل مسلم ومن نسرى مسلم يعني قصد النبي صلى الله عليه وسلم أرياز طمغاث مار يمسر من يفاض خص الله سبحانه جل وعلا الطلب من العلم فمن تار العلم خاصة بنادم ماري يفوت يعاون الطلب العلم لأنه يتصل ولا ناس دون أذغان ولكن العين بصيرة واليد قصيرة مش قال أيها الأحباب إثم اسمه كما كنخ أنظار الآراء المواطنين الميكرو تروتوار وضعهم الدور إن شاء الله تعالى.
فريضة كل مسلم ومسلمة قتيد القرآن باللي طلب العلم فريضة وخا بنادم تسمى ويخص هذه غاني هذيك المجهود نيق ماشي منيتي اللي واجب خاص هذه الشرع الشرق واجب واقع حتى خاص جميع الأديان السماوية ديال سين السور العلم يعني الإنسان بلا العلم واز ما تقد والو. طلب العلم هو زيج مسألة صحية عقلية للمجتمع المغربي تعيش معاه خمي تيري رامي غرا تيري مثقف تيري واعي يسوع بعدا يخلص وخا يفيد واش حاجه وديك السيبوميج الفكره انه طالب العلم هو غادي راح غادي غارني غادي يكشن حاجه وقص يقطع وانما طالب العلم هو غادي يصل اخلاق الناس تربيه الناس كلشي خصها دير سيدي المتحسن ديري القواعد نسي سبحانه نتحترم بنادم نتحترم الحجاج نتحترم الوالدين نتحترم الناس نتحترم دروس الناس نتحترم وقت الناس هذا هو القانون. ما يسمى فما كاين اخ الميكرو تروتوار تزريم الاراء كيف مثنخ ما اتفقنا على ان العلم لابد الزيس وغاسي المكان التمقرانت في المجتمع. الاكثر من ذلك كيف ما يسمع الزن العلم غاسي الاهميه الطاغيه ويكفي غنسن بانه وليه يشق نشم يريد تستاذيس العلم رب العالمين تلقى سبريدني طواثي السبوضن غير الجنة. لذلك قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وني يمكن شم بريد تستعديس العلم السهون خسار بالعالمين أبريد غير الجنة لأنه هو بريد العلم ذوني يتوين غش رب العالمين وزمات نعبد الجهل ربي العالمين وزمات نعبد براء من السن من زيد غنعبد ما مش غنعبد ما نيت غنعبد بالاوقات اللي غنعبد سبحانه جل وعلا. سويني وني وايغرين تقسيح خاص الجنة الا ما تبغي يتواضع يروح خاين يغرين باش هذا السفهم ما مش غادي هذه ينجم زكبريد الشيطان هذه يظفر طريق المستقيم طريق الله الرحمن. ثم في حديث آخر أنه جمارياز يستكسى رسول الله صلى الله عليه وسلم إن سويغة جرج أكتار ما العابد ونعبد انصدار بالعالمين الطاس نيخ العالم ونيغ جان العلم الطاس من الناس صلى الله عليه وسلم قال فضل العالم على العابد كفضل على أدناكم. قال فضل العالم غاد العلم خل عابد يعبدن مولانا سبحانه جل وعلا بدون علم امشناو الفضلين ونش خوني غنكاذايو بمعنى النبي صلى الله عليه وسلم يجون كازي الصحابه فالفرق ضم قران جاء العابد ذي العالم ومن الافضل من هذا يجمع جاء العلم ذي العباده لان العلم واش السوذ تعبد رب العالمين تتقي الله تعالى تبذل مولانا وتشهد الزوار وتقد الشرك وتقد المنكرات اتيني الكلمه الحق واخا ذي وش وسن الطاس فالعلم اني واش يتوي شاغل الجنه بل ابدا ممكن ديري يجي الصريمث نتمسي يوم القيامه والعياذ بالله تعالى. والنبي صلى الله عليه وسلم ايها الاحباب ما مش نزرا يقرأ يجي الحديث إن الله وملائكته وأهل السماوات والأراضين حتى النملة في جحرها وحتى الحوت لا يصلون على معلم الناس الخير ونسر ماذا خاري وذال حتى ذاك الطوف استغفارس حتى أسرم ذي ربحة استغفارس مرة ويجد بجنة تمورة استغفارس تدعى كيس. فهذا فضل كبير أيها الأحباب. أحاديث كثيرة في الحقيقة يعني تبين أن وني رجل العلم من خيستان العلم غاس رجال المجاهد في سبيل الله تعالى. تصور الجني قوار صار روح النس أذي أحد يجاهد في سبيل الله تعالى غاس يجن الفضل وني يتان العلم من خيستان بدني وذان مشنو المجاهدين. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم من جاء مسجدي هذا لم يأتيه إلا لخير يتعلمه أو يعلمه فهو بمنزلة المجاهد في سبيل الله ومن جاء لغير ذلك فهو بمنزلة الرجل ينظر إلى متاع غيره. ونديو سين غير المسجد غير المساجد مرة باش هذه تاع العلم من خذي وش العلم قاص رجال المجاهد في سبيل الله. ولكن وني يروح نغش المسجد غا باش يحظى وذان غا باش يكشن الفتنة غا باش يكشن الحجة
واني وغاس والو وانما يظفر بريد الشيطان وها. ايها الاحباب، ايها الكرام، والله فضل العلم لا يعد ولا يحصى. اهميه العلم الطام قران، ويكفي ان العالم يتسن الله سبحانه جل وعلا ويسرم هذه وذل مش غسنن الله سبحانه جل وعلا غتعبدن، ثم غيتير غاسيج القيمه هذه جل المكان هذه المجتمع. ربما المجتمع تير جاهل وتختار من شاء، ولكن هذه السن بانه اجلنا طموع في امن يكمل يتختار ميث، والعالم بدا يتوب الله سبحانه جل وعلا ممشي الله سبحانه جل وعلا. انما يخشى الله من عباده العلماء. قمة كاين خيث ما يسمى انظار الاراء ذي سقسان نيت مثل نخدم ميكرو تروتوار ودغاو من ذور ان شاء الله تعالى. لا وجمع ود يعني غزان درات غورين درات طلب العلم. طلب العلم ضروري جاني وبدان واخا شحال من غاز ديال السين ضروري تيغري وتنقضي وتسيدي. العلماء النخل الحمد لله المغرب علماء بامتياز تفتخر الزيس العالمي كمال وتبارك الله ميداش نتجاوز معهم في الصاك تازي ميداش النيخ يعني الدين الحمد لله غانخماني نغزات الشين يعني خمين سورخ العلم، خمين سورخ العلماء سورخ العلم ما مشلاش نغني غاش العلم وذا ديس كاع الطماط. يعني العلماء اصلا هني تيشن العلم اللي ثمات كاع. يعني العلماء خاص نيجي تاثير ايجابي صوت يخصنا غنفاق بين العلماء لانه ما رانكش نجي الفكره نيجي العالم وها بودا غنيركج نصفايو وتجود وني، وانما يخصنا غنكشي شويه زكوان شويه زكوان انت مسرقه غير حمن وفا وريجان در حق وريجان المعنى. ما الجواب نوم المقنع والشافي ايضا مار جاني مسر من مار حول الفتاوى تقل العلماء اللي مسر من خميت وقع حاليا للدول اللي مسر تصن ايضا غاسن قله العلم، ولكن حتى يتبنى يعني المهنيه الرقيه الشرعيه. يعني ما الحكم يوذان طحن غا الرقيه. هذه اسماء الحمد لله نسراني الآراء تصريحات المواطنين يتعبان خجن الوعي راقي بالمجتمع، والحمد لله فعلا غنخدي المغرب علماء ويتجن مش نغني فثينا اشارات وعلامات تفرحت ان شاء الله تعالى. ولا بد نفتخر رأس العلماء النخ لانه نيت التفاوين اذا نخي سرقا ابريد اذا غنو يردث ذات النخ باش نعوض الحياه الحقيقيه من الجان الاخره باش نعوض الرضا مولانا سبحانه جل وعلا. اثما نسرا يشن الاسئله دي الاراء تصريحات نسرا جو مثلا خيت سقسا القضية الرقية الشرعية. فعلا الرقية تجاه، ولكن الإنسان ممكن أن يرقى في الناس الداخل باش يجي تدا في الناس ليس شوية الإيمان غاس البركة القرآن غاس يرقى غاس الفاتحة، لأن الفاتحة شافية وكافية وديس البركة الطاهر قرأ السبع المثاني ديس أسرار ومعاني عظيمة جدا. سويني إثمر اسماء يعزن يخسى وضغط غار إن شاء الدجالين المشعوذين يزمن المحلات أكثر يزيسن حتى شوان تعمم ورقة تعبورخا، ولكن أكثر يزيسن جينت لأغراض تجارية باش يعني سنزفن جبوب النيولان تقن الزيس تجارة تفض ربما تقن مخالفات شرعية خطيرة جدا. فلا ننصح يوذان افتح غد محلات باش يعني سيسم الرقية الشرعية وما إلى ذلك، وإنما أدعق من الله سبحانه جل وعلا وشديرين إن شاء الله تعالى غادي يحفظ الله سبحانه جل وعلا. وهذا صليخ الصوالو واخا ديال المشعوذين واخا ديال الصحان واخا، ولكن مالك الله سبحانه جل وعلا واش الضاري ولا ذي الجن مالوك كي تجي الله سبحانه جل وعلا واش ينفع ولا ذي الجن الثاني تاع العقيده والمسلمين ايها الاحباب. يجوا مثلا كيتساخ الفتاوى العلماء تبع المستجدات من الامه، فلا بد غاسنيرين فتاوى ذي النوازل توقعا ذي المجتمع. والحمد لله ما مشينا والعلماء النغدي المغرب مقاصديين حكماء غاسن آراء اجتهادية رائعة تواكب العصر النخ وتراعي مقاصد الشريعة الإسلامية السمحة أيها الأحباب. ثم لنجي مسألة خطيرة أنه الإنسان مريد تاع العلم لغير وجه الله سبحانه جل وعلا، فغاسج الوعيد ضام قرار وإذا النبي صلى الله عليه وسلم غيجن ثلاثة بأنه يوم القيامة رب العالمين نكبذ في السيف ثلاثة يغيجن الزيسن تغيت قتل تغيت المجاهد يموت شهيد ولكنه
وتقيتيل شاب باش يعني باش في سبيل الله وتغيت قيتيل شاب في سبيل الله وانما باش هذا سنين فران قدر البطل قد الشجاع الى غير ذلك. ويسناين زكينا ايها الاحباب يجن تغا تاع العلم اني خسر مد العلم مشي للنبي صلى الله عليه وسلم ورجل تعلم العلم وعلمه وقرأ القرآن فأتي به فعرفه نعمه فعرفها قال فما عملت فيها قال تعلمت العلم وعلمته وقرأت فيك القرآن قال كذبت سيد ربي العالمين سيدي سخار قشقوا وتصغاد والعلم وتغريب القرآن يغمو بينه لوجه الكريم كذبت ولكنك تعلمت العلم ليقال عالم وقرأت القرآن ليقال قارئ. إذا فقد قيل ما مجدي سير الحديث فقد قيل ثرمذ العلم من يقدر يقول باش سنين قفران نقد العالم فقد قيل الأفضل أنه هو خيك قاحد شاء حسن. الحقيقة ذي أخلاق كثيرة أيها الأحباب وقت السكوت شار وقت خاصة السيور لكن انكتفى زكيج السؤال زي الأسئلة إذا غادي يوضن زي فيسبوك أيها الأحباب يجي السؤال يقار بأنه ممش تواري القيمة العلماء في الدور سنتي المجتمع باختصار وزما بودي يريشان المجتمع مجتمع سليم مجتمع متقدم مزدهر إلا العلماء لأن العلماء الاثنين غيبنا الحضارة ولا بد من خيرين العلماء ذي الزراعة ذي الصناعة ذي التجارة ذي الفلاحة ما مش غنخ العلماء ذي الدين باش تيار الأمة يا غزة إن شاء الله تعالى أيها الأحباب. والحمد لله ما زال من العلماء المخلصين يخدمون من أجل الأمة الله سبحانه وتعالى غزيسني كتار واني يحفظ من كل شر ذي ثمورا نمسر مني غني مجن مرة أرذا غيث من اسمع عزيز نطق ذكيوم أو نقار الحلقة ثانية أرغى نمسر قد الحلقة المغنية نقراوم هذا يوم يقار بالبركة هذا نخوف قرب باش نتكني وباش تار العلم يغنبو بنا سبحانه جل وعلا للعلم غينفع عن الأمة إذا إنسان متكمر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.